عم فكر بكره قدم خاتم الخطبة لدانا بالحفله. كثير منيح اللي صار، ما عم بتحس على شيء. شو وين دانا؟ دانا بالحمام عم تظبط حالها. okay. يعني عزمتوها؟ يا مجنونة، بعد ما خططنا لكل شيء جاي تنزعي الأمور على البارد المستريح. الله لا يحرمني منكم. لك أنا هذا اليوم ناطره بناطرة.